السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن غسول ميلاتكس زي ما انتم شايفين من شركة حياة. طبعا شركة حياة معروفة بمنتجاتها. النهارده هنتكلم عن الغسول التحفة ده. يعني انا كنت جربت منه غسول ستار لاين، ما كانش زي ميلاتكس ده بصراحة. انا جربته، بصراحة بيفتح البشرة وبيرطبها كويس جدا لتفتيح البشرة. ملمسه كمان كريمي. عايزة اقول لكم ان الغسول ده فرق معايا جدا. فتح لي بشرتي، هو 2 في 1 يعني، بيفتح وفي نفس الوقت فيه ترطيب. بس الطبيعي بتاعنا ان احنا بنستخدم بعد كل غسول لازم كريم مرطب. تمام. الغسول ده بيحتوي على عرقسوس واحماض الفواكه النباتية، وبيعمل على تقشير خفيف البشرة والخلايا الميتة. تمام. والحقيقة انا كنت برجح ان انا يعني اجربه، قلت يعني ما يقس من شركة حياة، مش كل المنتجات اللي في شركة حياة وحشة يعني. فانا قلت اجرب الميلاتكس ده. تمام. هو طبعا بيشيل التصبغات، الناس اللي بتمشي من غير واقي الشمس. زي ما انتم شايفين كده، هو بيحتوي على مواد بتحافظ على بشرتك من الشمس والتصبغات الجلدية. العبوة دي 200 ملي، سعرها 127 جنيه. طبعا هي في الصيدليات متوفرة، يعني مش يعني انها مش موجودة او كده، لا، هي 127 جنيه في كل الصيدليات. الحقيقة انا جربته ولما فرق معايا الحقيقة، وعن تجارب ناس كتيرة كمان قالوا ان هو كويس. فقلت اعمل لكم برضو ريفيو كده عن كل غسول بستخدمه. طبعا انا عندي شوية ريفيوهات عن غسولات، فانا برضو كل حاجة بستخدمها كويسة لازم ابلغكم بيها يعني. طبعا بتكفي معايا شهر او ممكن شهر ونص كمان، الكمية حلوة. وطبعا ملمسه كريمي، بصوا، مناسب جدا للبشرة الجافة او العادية. هو مكتوب لجميع انواع البشرة. بصوا، هو المادة الكريمية دي بترطب، وتحس ان هي فيها زي زيوت يعني، بيرطب البشرة جدا وبيحافظ عليها. انا شايفة ان هو مناسب جدا للجافة والعادية. اما البشرة الدهنية ممكن ما يبقاش مناسب قوي، بس انا ملاحظة ان انا بشرتي بتبقى جافة طبعا في الشتاء، فاستخدمته عشان يرطب لي بشرتي. يا رب الريفيو النهاردة يكون عجبكم، واشوفكم في حلقات تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.